انا جزائريه، déjà انا في غربه، زدت كي مشى هو انا في غربه اكثر من غربه، مش تبكي. رسالة توجهها للمنظمات الحقوقية والإعلاميين والسياسيين على زوجك المعتقل الآن في السجن معناتها. انا ما نعرفش علاش اعتقلوه، علاش اعتقلوه، علاش عمل. برشا ناس عملوا كيفهم وخرجوا، دخلوهم للحبس وخرجوا. شنو رسالة توجهها للسياسيين والمسؤولين؟ نوجه لهم انهم يوقفوا معاه، الناس كل اللي اي بو عنده وليد يحس عليه، اي اسره عندها وليد كيفهم يحسوا انه ولدهم تهز هكاك غدره، يعني مخدور تسمى. وش عمل؟ انا تو نحب نعرف شو عمل.